البوليساريو تشن حملة اعتقالات ضد الراغبين في العودة إلى المغرب. أفادت مصادر من داخل مخيمات تندوف أن ميليشيات جبهة البوليساريو باشرت خلال الأيام الأخيرة حملة اعتقالات واسعة في صفوف الصحراويين الذين أعلنوا رغبتهم في العودة الجماعية إلى المغرب. وبحسب المعلومات المتداولة، فإن الاعتقالات استهدفت بالأساس شبابا حاولوا التواصل مع عائلاتهم في الأقاليم الجنوبية، أو عبروا صراحة عن نيتهم مغادرة المخيمات بشكل نهائي. وأكد المعارض الجزائري المقيم في فرنسا أمير ديزاد، المعروف بتسريباته الدقيقة، أن عددا من الأسر لا يزال يجهل مصير أبنائها بعد اقتيادهم من طرف عناصر الجبهة. وتسود داخل المخيمات حالة احتقان متزايدة بسبب تشديد البوليساريو الخناق على السكان، في وقت تتصاعد فيه الدعوات لفتح ممرات آمنة تسمح للراغبين في العودة للمغرب بالتحرك دون ملاحقة أو تهديد. وتشير المصادر إلى أن رغبة الكثيرين في مغادرة المخيمات ازدادت بعد تبني مجلس الأمن الدولي لمشروع الحكم الذاتي تحت السيادة المغربية، ما اعتبر مؤشرا حاسما على نهاية أطروحة الانفصال، وضغطا إضافيا على قيادة البوليساريو لوقف ممارساتها القمعية.